والبنات هنا راني سكيت كسكسو، ما نقولش لكم البنات كي جا تبارك الله، جا زوين ومزعلك كما كتشوفوا وتشاهدوا تبارك الله ما شاء الله. الريحة عاطيه غزاله، ما نقولش لكم شغل يديكم. كنتمنى يعجبكم فيديو وتكملوه حتى الاخر. وكنشكر الاخوات الجداد اللي دخلوا عندي، وكنشكر الاخوات اللي متابعيني، الله يجازيكم بخير. وكنتمنى يعجبكم فيديو وكملوه حتى الاخر. وكسكسويه هو كسكسويه تبارك الله، كل وحده الطريقة ديالها، كل وحده وكيفاش كدير كسكسو. كنشكر اخواتاتي وكنشكر المغربيات الحرات، بصحتكم وراحتكم. وكملوا الفيديو حتى الاخر، مرحبا بكم. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم احسن الاحوال، الصحة والسلامة وراحة البال. البنات كما كتشاهدوا عرفتي تبارك الله على الصهد، على الصهد، على الصهد تبارك الله ما شاء الله. عرفتي كنهز غير الماء وكنخوي قدام الباب باش يبرد علينا شوية، ما حرارة الله يلطف بينا يا ربي. هانتو البنات عندي شوية كسكسو بغيت نشاركو معاكم، خيركم في داركم. واللي طلع هذا الفيديو دير like و partage فضلا ليس امرا، الله يجازيكم بخير باش القناة ديالنا تطلع شوية. كنشكر الاخوات الجداد وكنشكر الاخوات اللي متابعيني. هنا درت البزار والخرقوم عرق، هنا درت سكنجبير. عرفتي الحرارة البنات، مشينا للبحر كان صاد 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 صاد، ومنين مشينا للبحر بغيت زعما نعوم ما قدرتش البنات. هنا الزيت وسكنجبير باش نكمل معاكم، ما قدرتش، الماء بارد بارد بارد، الماء مكلاصي بحال جابلينو من الثلاجة. ما قدرتش البنات نعوم، ما قدرتش نعوم البنات حيت الماء مكلاصي، وما ديتش باش وتقلى دابا البنات. هنا دايرة الكرداس والقديد واللحم البنات. كنحماق على القديد، عزيز عليا القديد. كندير القديد كندير ديال العام، كنطيب منه دابا شوية وتنخليه للوقت البرد والشتا، كنخليه الرفيسه العمياء، الكسكسو، العدس، لاي حاجة تنديرو فيها. دابا تقلى غنبلل صافي ورمي الخضرة. هنا البنات دقيت الخضرة، حراق ضروري في كسكسو. دقيت الخضرة دابا صافي غنرميها بعد ما تقلات ليا كوكوط، غنرميها. الناس غنرمي الخضرة، قلبتها في البرمة حيت كسكاس تقلب مال مبقاش كيشد التوازن ديالو، صافي قلبتها في البرمة. دابا البرمة زوين، ولكن البنات الكوكوط كتكون مسربيه جوج حراقات. وندير الربيع، صافي طلع هادي ونسكي نقلب الخضرة واش طابت. بعض المرات كيبقى خايزو شوية. هادي البنات الصفيره ان شاء الله بحول الله موراها نسكي. سخون طالع شي صهد مع الزنك، كاين واحد الحرارة. صافي البنات غادا تشوت الملحة. لها غير هادي ونسكي. خيركم في داركم واللي توحم تسمح لينا. نتمنى تدخلوا ديروا like و partage. نتمنى يعجبكم الفيديو. البنات راه كنت كنبان ودابا مع الصهد وداكشي راه ما لابساش الحوايج. التفاره الاولى البنات، درت كسكاس ديال الكوكوط تقلب ليا وقلبتها في البرمة. ما بقاش كيشد مزيان صافي تقلب. جاب الله ندير واحد السطله تمايا تقلب غير شوية صافي. حيدتو عوجتو. عرفتي الحرارة البنات على الصهد. الصيف راه ديال الشلايد وديال ماشي ديال الكسكسو ولا ديال شي حاجة سخونة. صافي ديك التفويره الاولى ها هي. كنقول كل مرة غنشري كسكاس كنخرج كنساه. هاد المرة غنكتبها في يديا، ملي نبغي نخرج غنكتبها في يديا. كتفكري هادي وهادي وهادي. الاولى كتبغي الماء غير قياس. هذه البنات الصفيره ان شاء الله بحول الله موراها نسكي. سخون طالع شي صهد مع الزنك، كاين واحد الحرارة. صافي البنات غادا تشوت الملحة، طلع غير هادي ونسكي. خيركم في داركم واللي توحم تسمح لينا. نتمنى تدخلوا ديروا like و partage. نتمنى يعجبكم الفيديو. البنات راه كنت كنبان ودابا مع الصهد وداكشي راه ما لابساش الحوايج. البنات بدلت القصريه واحد اخرى كبيرة. نقص شوية السايكوك، كيعجبني السايكوك. الربيع كاين اللي كيبغي وكاين اللي ما تيبغيش، كنبنن بيه. الحراق ضروري. صافي السكات. قصيري واش ما قصيري تبارك الله البنات، حقكم في الجنة يا ربي. واللي كتوحم سمح لينا، كتسكتو اي مغربية كتعرف ليه. البلول الربيع البنات ما تنبغيش نحيدو حتى الاخر، نحيدو اللي كاين اللي كيبغي ياكلو. انا غير تناكل الربيع تيجيني النعاس الصراحة، ما نكذبش عليكم. حقكم في الجنة واللي توحم سمح لينا. نتمنى تدخلوا ديروا like و partage فضلا ليس امرا.